احنا après الحمد لله، كي تشوف ال groupe تاعنا و l'effectif تاعنا تشوف بلي عندنا deux équipes. كنا bien، كنا مركزين، كنا الحمد لله، كنا كامل، كيما يقول لك، كامل les joueurs كانوا واعيين. قلنا لازم على الاقل هاد la saison تعبنا ما يروحش في باطل، والحمد لله ربي ونشكروه وين وفقنا ونتحصلنا على البطولة الى اخر مقابلات. انا تمنيت المقابلات، تمنيت البطولة تكمل الى اخر جوله، باش كيما يقول لك ما تقعدش الهضرة هكا ولا هكا، كيما يقول لك ندوها بدراعنا وندوها ب les matchs. كنا كامل concentrés، كاع les matchs كنا ديناهم في ريسانا des matchs finales. وكيما شفت ما حبيناش نخلوها حتى la dernière minute. قلنا الماتش هذا تاع الياسما لازم نديرو résultat، لازم ما نخسروش. حنا نخمو في رواحنا، كي نكونوا حنا ملاح ما نقارو ما نستناو حتى équipe تعطينا cadeau. والحمد لله بالتوفيق تاع اللاعبين وكامل les joueurs جراو. كما شفت ال staff تاعنا، المدرب وكل شيء كانوا معانا bien، حطونا في les bonnes conditions، والتوفيق هذا جا من عند ربي.